احنا من المنصور. حياكم الله. كل جهة تجون جوينا؟ لا، دوامات والتزامات يعني. على طول؟ اي، هنا هم دوام، الاب دوام، يعني مو على طول، اي. وين موظف؟ انا مدرسه. حياك الله، الله يساعدك على خلق الاطفال. لا والله، اعدادية ولد. الله يساعدك، مرتين، اعدادية واعداديه وولد. ايوه، متعاونين وياهم؟ بالدرجات، تنقص درجات. لانه صراحة الشباب كلش صعب. كلش، بس حبابين والله، حبابين. اهدأ من البنات، والله اهدأ من البنات. بيهم هم شطار وبيهم كسل. يعني تقريبا شعوبتي عندي 15 واحد اعفاء، ايوه. ما شاء الله. طبية. شنو انت، جامعه يعني؟ لا، اعدادية صناعه. حلو، ما شاء الله، الله يوفقك يا رب. بفدوى لعمرك. شفتي قصة اقول لك ست لا ارادي. عادي عادي. لانه كادر تدريسي. تدريسي حياتي. الله يسعدك. حبيبي، فدوى لعمرك. يوفقك يا رب. فدوى لعمرك ووفق الجميع. احكي لنا شوي عن اجواء العيد. والله الحمد لله، احنا اول شيء عايدنا الام والاب اهم، واهم شيء الجهال، اهم شيء نطلع وين لازم ودينا، اي لازم ودينا مدينة العاب، فررناهم يتونسون، هاي الاجواء حلوة ما شاء الله. عيدية هواي لو خسرتوا عيدية هواي؟ والله حصلت وانطيت. ما لحقت تتجمع. حصلت، يعني مرجوعه، اخذها وترجع، اخذها وترجع، اخذ من ابويا انطي للجهال، اخذ منه ما انطي، تفتر هي. انطي من اختي ارجع يعطيها لبنتي. اليمنى ارجعها باليسرى. اختي ذاك العيد قالت بعد لا تعطون ولا نعطيكم، هي الكم والنا. اسهل. ايه، اسهل. هي ماكو هيجي دائرة تروح الخمسة نفسها تفتر. تضبطين والله، الخمسة تروح. قلت لهم جيبوا لنا ملابس ونجيب لكم ملابس. على الاقل شي تتذكروا. بالضبط. بعدين ما حد يصرفها غير انا وياك. اي والله. نجمع الهدية وعلى الاخر. بالضبط، كلهن انه. لك عيني، شنو هاي الابتسامة العريضة هاي؟ تعطيني بوسه، تعرفين تعطين بوسه؟ تعطيني بوسه، تعرفين؟ شلون تتبوس؟ ما اعرف، ما تعرفي اني ابوسك. يا ربي والله، الله يحفظك يا عمري، شلون تضحك، الله يستر عليها. شو اسمها؟ قمر. يا عمري والله، مو اقول شعرها نفس بنتي، بنتي شعرها curly. دمرني. لا مشطه ولا غسله ولا هو هو، شو تسوي له؟ هو هو. بالضبط، اي والله، يعني ولا عبالك مشط ولا كلش حلو، انا اشوف احلى شعر. تقعد بالليل تجفل الواحد بس إيه، يجي. تكشف. بس انا بالنسبة لي احلى من السرح، كلش احبه. احنا ما حد عندنا هيك كفشه، ما اعرف هي عليه من طالعه هيك فجاة طلع. لا، عندنا نفس الشيء. يا عمري عمري فرحان فرحان بالعيد، انا فدوى للبنات، الله يحفظها لكم يا رب. شو وقت تروحي لاهلك بالعيد؟ لو رحتي؟ هم هني بصفي، رحنا وشو بالليل. تشيتين من السياج؟ لا، يعني حي العدل، قريبين كلش علي. بيناتكم تقاطع. هلا هلا يا عمري والله، شو وقت رحتي لهم بالعيد؟ لا، بالليل اروح مثلا من نرجع. اه، بعدك يعني ما لحقتي تباتين وهيك. لا، ما باتاني، يعني مو ما ترهم، هم يعني هم خطار وابويا ما موجود يعني دائما، فيعني اروح اسلم عليهم. الله يحفظهم لك ان شاء الله يا رب.